تعتبر هذه المشاركة يعني ربما ابتداء من 2004 أول مشاركة للمحافظة السامية الأمازيغية ضمن صالون الكتاب الدولي بالجزائر العاصمة. هو يعتبر مسار من خلاله كانت المحافظة السامية الأمازيغية كل مرة تحاول أن تقدم الجديد فيما يخص إصداراتها، وحتى المواضيع ربما التي تشكل الأمازيغية أحد يعني أهميتها يعني فيما يتعلق بالجانب الأدبي التاريخي. حتى نتكلم على ربما الأدب الصغار الأطفال. يعني هناك مسيرة حافلة يعني بالعناوين ربما اللي طرحتها المحافظة السامية الأمازيغية في كل مشاركتها العديدة في هذا الصالون. ربما ما يميز هذه السنة هي إصدارات جديدة يعني تعرض يعني تمس عدة ميادين، منها الأدبية منها التاريخية، وحتى فيما يتعلق الجانب المتخصص للجانب الموسيقي من كلمات يعني ودواوين شعرية يعني اقترحها بعض المؤلفين على المحافظة السامية الأمازيغية تم إصدار هذه السنة. ربما الإشارة هنا يعني بما أننا نتكلم عن الأمازيغية وربما من ضمن الرجالات الفكر والأدب الأمازيغي، يمكن يعني أن نذكر مولود معمري، يعني أحد هذه الشخصيات الفذة التي قدمت الكثير للثقافة الأمازيغية. وهو يعني وهي بالحق يعني مناسبة أرادتها المحافظة السامية الأمازيغية تزامنا مع الذكرى المئوية لميلاد مولود معمري، تظاهرة أضفى عليها فخامة رئيس الجمهورية برعايته السامية. ابتداء من هي تظاهرة تبدأ من بداية السنة، بدأت منذ الذكرى المئوية لميلاده اللي كانت بمنطقة أثيني، وهي تمتد إلى غاية نهاية السنة بتظاهرات عديدة اللي نركز عليها ربما في خضم هذا الصالون. على هامش الصالون الدولي للكتاب تم إدراج أو يعني تنظيم ملتقى دولي سيخصص لهذه الشخصية إسهاماتها، ما قدمته للثقافة واللغة الأمازيغية بمشاركات يعني وطنية ودولية. يعني يكون الفرصة أنه ربما الجمهور الذي يتردد على الصالون أنه يزور نشاطات هذا وأشغال هذا الملتقى الذي ينطلق ابتداء من 3 نوفمبر إلى غاية 5 نوفمبر، أي مع نهاية الصالون. يعني ربما هي فرصة أيضا أرادتها المحافظة السامية الأمازيغية لإعادة طبع مؤلفات مولود معمري وحتى ترجمتها إلى الأمازيغية. هي بمجموع 5 عناوين يعني متوفرة على في الرفوف، لكن ما تم ترجمته هي 4 عناوين. يعني فكانت الفرصة أنه أصحاب الترجمة كانوا في يعني تواصل مع الجمهور، وتم يعني البيع بالإمضاء من طرف هؤلاء المؤلفين. لكن يعني نذكر أنه هذه التظاهرة تمتد إلى حيث نهاية السنة، أين سيتم الكشف عن حتى طابع بريدي مخصص لهذه الشخصية الفذة اللي راح يكون بالتعاون مع بريد الجزائر. تذكير أنه هناك يعني عدد شركاء ساهموا معنا في إعداد هذه التظاهرة إلى غاية نهايتها، من ضمنها وزارة الثقافة، من ضمنها وزارة الاتصال، وزارة البريد والمواصلات، حتى يعني هناك بعض الشركاء الخواص من دور النشر اللي ساهموا في إصدار هذه العناوين. Je viens d'éditer ce livret avec un CD de poésie de 14 poèmes. واش نقول لك، خدمه تاع بزاف من اليامات. تشكراتي دابور مسيو امالو اللي فريمون عاوني بزاف باش نخرج السيدي هذا والليفري. بيان سور افيك المحافظه الساميه الامازيغيه، لو كوميرساريا الامازيغيتي الور تات مسيو سي الهاشمي الصاد اللي شجعني بزاف باش نخرج هذا الترافاي. دونك سي ان سي دي وين فيه 14 قصيده شعريه، دونك 14 بويم إيجلانديس تزورا دي سفران أبودا إما راه في مثلنا لان 3 سفران في ثيمات لان مشادينا داني سفران تجميل تدا المولود ثمامر تجميل داني شريف خدام الوطاس نظام. دونك خديت كما يقال من كل بستان زهره. دونك درت تحيه تقدير للام امهاتنا، 3 قصائد شعريه للام ومقطوعات مختلفه، ودرت تخليد لعميد الاغنيه الجزائريه شريف خدام الله يرحمه مع الدار مولود معمري عبقري الادب الجزائري الله يرحمه ايضا.
هذا الكتاب الفكره تاعو جاتني 5 سنين من اللور، دونك تقدر تقول 2000 هكا 2005 2006 ديجا بديت ديجا نخربش فيه. مي ليدي باش نتخصص في هذا النوع من الغناء الثوري الامازيغي جات لي بعد ما استمعت بعض الاغاني اللي تعود الاربعينات ما يجاور مي 45 الحادثه تاع الاخوان. بعد سمعت تاثرت بهذيك الفتره، ومن بعد وانا عندي ديجا دو شون عندي تاع كرميسيون ميزور الفامو من امازيغ. بعد تما بديت نخمم علاش ما ندير نلمهم كاع، ندير شغل بتيت كوليكسيون هذوك تاع لي شون باتريوتيك، و سا يفون سيرفير دابور دو موديل بور لي فيتور افونير في جينيراسيون، سيتادير سورتو اون ميوزيك لي ترونسكرير دابور نديرهم التدوين تاعهم باش ما يتبدلوش باش وميم طون باش نعرفهم باسكو كاينين ما يعرفوهمش. كان هنا 1400 كان 7 ولا 800 ما يعرفوهمش، دونك باش نحيهم باش سيت اون ميموار. وبديت نخدم شويه من بعد جي بروبوزي سي شون بور دي ميزون دو كولتور بور دي كورال، حتى بديت نسمع سا دون كيك شو ريزولتا ساتيسفيزون. وهذاك مازال هذيك الحيويه فيهم، سي دي شون باتريوتيك، سي دي شون اللي يغنيو على الامه على الوطن، وبزياده سي دون اون تمازيغ باللغه تاعنا. سي تري انتيريسون. Pour les immortaliser, donc j'ai pensé à faire une petite collection, ce qu'on appelle de marches. Ce sont des marches. Où les marches sont inconnues en Algérie. Une marche, donc les marches, ce sont des marches, ce sont des compositions musicales, مؤلفات موسيقية عندها خواص تاعها، مميزات تاعها أنها معظم المواضيع تاعها تكون ثورية، تكون قومية، تحمل مزايا وتحمل واش حبيت نقول تحمل المقومات الوطنيه. فوالا اي ليدي سا كومونسيون. بعد بديت بالواحد بديت كلميسو مازيغ بشويه من بعد واحد الله يمشي عليه بشويه حتى لحقت جوسكا سو جور. دونك لا لوميير كومون ديراج بون دابور كنت كي تقول لي عاوني دونك جي بوكو سوفر وحدي دابا. C'est-à-dire, j'ai trouvé des difficultés في البيوغرافي باسكو كاينين دي زوتور سون فريمون انكونيو. كاين واحد باغ حتى بعثت لوليدو لفرنسا مسيو عايش باغ اكزومبل بور تروفي سا بيوغرافي. مي تكنيكمون سي ان ترافاي تري ديفيسيل. J'ai passé des nuits parce que هذا الترافاي سي كوم اون بال. Quand tu arranges un chant, tu proposes un chant, il faut qu'il soit confirmé, il faut qu'il soit audible, il faut pas dénaturer, il va pas se dénaturer, ما نخسرش في هذيك الروح تاعو، باش نكون فدائي لهذاك النغمة تاعو. parce que c'est des chants arrangés à 2, à 3, à 4 voix. C'est ماشي غناء بسيط برك. C'est pour ça que ce livre est beaucoup plus destiné pour les instituts de musique, les écoles de musique, les grands conservatoires. Mon éditeur, donc c'est M. Amalou, donc je rends hommage avec lequel j'ai beaucoup travaillé. On a travaillé donc dans le domaine musical, comme je suis compositeur aussi, je suis arrangeur, je suis orchestrateur. Donc on a beaucoup travaillé ensemble et aussi il a vu que mon travail est très intéressant. Donc il s'est investi dans mon livre. Je le remercie évidemment. Donc, Inch'Allah, bientôt, on va choisir justement des points essentiels, le résumé essentiel du livre, باش نترجمه اون براي باش يكون في مستوى المكفوفين ان شاء الله. دار النشر بوار بار لو سافوار، احنا متخصصين في كتاب بطريقة البراي. هاد دار النشر مكونة من 2012 حتى اليوم. هذه المرة الخامسة لأننا نشاركوا في هذا المعرض الدولي للكتاب، ودرنا حتى لحد الآن 45 كتاب بطريقة البراي، وزدنا درنا ثاني كتب عادية يعني بالكتابة عادية. درنا واحد 15 كتاب. زدنا ثاني درنا الألعاب تاع المجتمع، يعني لي جو دو سوسيتي.
وزدنا عدة حوايج أخرى. حاجة جديدة اللي درناها هذه السنة، درنا زوج دو ليفر، دونك واحد بالقبائلية يعني سي دو لا بويزي، والثاني على الموسيقى، درناه على الموسيقى، ولكن هذاك تاع لا بويزي درناه بطريقة البراي. وزدنا درنا قرص اللي وزعنا حد الآن واحد 200 قرص للمكفوفين، وإن شاء الله من الآخر يوم تاع هذا المعرض نوزعوا 1000 قرص. الزوار يجيونا لهنا يسقسيونا هذه الصورة هذه واش تمثل، يعني واش تمثل، نفهموا لهم علاش درنا 3 بيرسوناليتي تاع البراي، باسكو هادو هما اللي خلقوا البراي. كان بزاف الناس اللي يقول لك لوي براي يعني ياك يونيكمون لوي براي، نو، حنا درنا كتاب عليه وين هضرنا على لوريجين دو الالفابي براي. كاين فالونتان ايوي، كاين شارل باربيي دو لا سير، بعد يجي لوي براي. هادو هما اللي اخترعوا لو براي وحلوا المدارس للمكفوفين. حنا باش نشرحوا هذا الشيء هذا درنا المكفوفين كتاب الجبادية تاع البراي، دونك لوريجين دو الالفابي براي. هذه تبعناها توجو دون لو دومين تاع الالفابي باش نوريو لي بوين اللي مكونين باللغه العربيه وباللغه الفرنسيه، خاطر كاين تشبه بيناتهم، وين لو ا باغ اكزومبل يكون هو الالف ويكون ثاني الرقم 1، والبي مثال لو بي يكون افيك 2 بوين ويزيد يكون الباء باللغه العربيه. فوالا هذه حنا في هاد الدار النشر هذه الكتب كاع اللي درنا في عده مواضيع، في السياحه باغ اكزومبل، درنا في الدين، في السينما، في الادب، درنا كذلك في التاريخ، زدنا درنا ثاني في مواضيع اخرى. في المناسبه اول نوفمبر هذا الكتاب هذا درناه باللغه العربيه واللغه الفرنسيه، وهو يكون مهدى من عندنا احنا، يهدى لكل يعني كفيف. وكذلك زدنا له هديه واحده اخرى وين درنا له الداخل يعني النشيد الوطني، درنا له بعض الامجاد les personnalités et puis les martyrs de la révolution algérienne. درنا له اخر باش يزيد يطالع عليهم او ميم طون باش يعرف هاد لي مارتير كيفاش عاشوا في الثوره تاعنا. وهذا كله مجانا. وزدنا له قرص صغير وفيه داخل يعني قصيده شعريه من عند سليمان بالحرات، ودرناها صوتيه وزدناها له بطريقه البراي. والكتاب موجود هنا عندنا، يعني موجود عندنا، نجم نوري لكم فوالا. كنت او جو دو سوسيتي اللي هنا راكم تشوفوا، بون عندنا لا كارت، لي كارت دو جو دو سيت فامي، عندنا لي زوتر جو كيما باغ اكزومبل الدومينو، العاب الدومينو هادو تساعد الكفيف باش يلعبوا. خاطر دوك الى انتبهتوا يعني في هذا الشيء تشوفوا كاين لو بوين خرجناه هاوليك الصايون باش في اليد عندما يشوف باش يشوف يعني ويشوف قلبه على كل حال بصبعه يعرف شحال فيه النقط اخرى ويلعبوا بيناتهم. خاطر عندهم شويه فراغ، دونك حنا نسيو نديروا لهم نشوفوا هذاك الفراغ كيفاش نستغلوا به. متمنين باغ اكزومبل هاد الناشرين اللي هنا موجودين هنا، ماذا بينا هاد الناشرين كمان يتبعونا في الفكره هذه ويخموا شويه المكفوفين ويديروا كتاب ولا اثنين كل سنه باش يفرحوهم. خاطر حنا ما نساوش دار النشر فواغ با لو سافوار هي حنا لو في غراتويتمون، دونك حنا ما نبيعوش الكتاب
نهديوه مجانا.